الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار. الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله